مرحبا حبايبي تلاميذ الصف الأول الابتدائي، شلونكم؟ اليوم درسنا جديد اسمه أم أيمن وأم إقبال، هو تكملة الدرس السابق اللي كان أمين بناء، اللي تحدثنا به عن حرف الألف مع الهمزة والفتحة ولفظناه أ. اليوم راح ناخذ حرف الألف بالإضافة إلى الفتحة اللي أخذناها أ، راح ناخذه مع الضمة واللي يكون لفظه أو، وناخذه مع الكسرة اللي تكون الهمزة تحت الحرف مع الكسرة واللي لفظه إي. هذا لفظه أ، أ، هذا أو، هذا إي. ناخذ كلمات الدرس ونشوف كيفية لفظها. هنا عندنا أم أيمن وأم إقبال. نلاحظ هنا اللي باللون الأحمر هو الحرف الجديد اللي هنا لا ملفوظ أو، أو عليه ضمة مثل أم. هنا عندنا أيمن أ، أ، شلون لفظنا؟ أ. هنا أيضا أم، أو، أو، هذا المقطع أو. هنا عندنا اسم إقبال إي، إي، هنا نطوخ هذا إي إقبال. نقرأ الدرس: أم أيمن وأم إقبال. هنا نشوف بهذه الصورة هذه الأم عندها أولاد اثنين، أطفال اثنين، هذا اسمه أيمن الولد وهذه اسمها إقبال. أم أيمن وأم إقبال. قال أيمن: أمي أمي، أنا وإقبال بدأنا نقرأ. شنو هنا في إيديهم؟ إيديهم كتاب يقرون به. ماذا قرأوا؟ أيمن قرأ: في إناء إيمان ماء. لاحظ بالكتاب هذه الصورة الفتاة، هاي البنية اسمها إيمان، شنو بإيديها؟ في إناء إيمان، ماذا موجود في هذا الإناء؟ ماء. اقرأ الدرس مرة أخرى: أم أيمن وأم إقبال. أم أيمن وأم إقبال. قال أيمن: أمي أمي، أنا وإقبال بدأنا نقرأ. أيمن قرأ: في إناء إيمان ماء. جديدة كلمات الدرس أم أيمن وكيفية التهجي للكلمات الجديدة. ناخذ كلمة أم. أم شلون نتهجاها؟ حرف الألف همزة ضمة، نقرأ أو، أو، أم، أم، أم. راح نكرر الميم بهالحالة، ما يصير نكررها، راح نخلي الشدة والضمة، راح تصير عندي كلمة أم. نجي هنا على كلمة أيمن. أيمن هنا عندي الألف عليه الهمزة أ، إي، أي، ما، أيمن، ن، أيمن. اسم إقبال هنا عندي إي، إي، هذا المقطع نقرأ إي، ق، إق، با، إقبا، ل، إقبال. قال، مقطع هنا عندي قا، لفظة كامل قا، ل، قال. أمي، أو، أو، أم، أم، مي، أمي. أنا، أ، أ، نا، أنا. بدأنا، ب، د، بدأ، أ، بدأ، نا، بدأنا. نقرأ، ن، ق، نق، ر، نقرأ، أو، نقرأ. إناء، هذا المقطع إي، نا، إناء، إي، إنائي. إيمان، اسم إيمان شلون نتهجى؟ إي، إي، ما، إيما، ن، إيمان. كتابة حرف الألف، الألف مع الفتحة، الهمزة والفتحة، ألفظها أ. ناخذ مثال عليها، أسماء من طلاب. طلابنا اللي موجودين ويانا، أصدقائنا، مثل أحمد. ناخذ مثال أحمد، أ أحمد. عندنا ناخذ أو، أو من عندنا اسم أسامة، أسامة، صديقكم أسامة. إي عندنا إبراهيم، إبراهيم، صديقكم إبراهيم. هذا مثال على الأسماء، طلاب موجودين بالصف، أصدقائكم، حتى نعرف شنو أ والمثال عليه أحمد، أو أسامة، إي إينا إبراهيم. ومثل ما تعودنا هنا نكتب الكلمات والمقاطع اللي موجودة في درسنا بالكراسة، وهي الأ والأو والإي، أم وأيمن وإقبال. بدأنا ونقرأ قرأ وإناء وإيمان، هذه الكلمات الجديدة، كلمات الدرس الجديدة، هذه نكتبها بالكراسة كليتها.